سلام خوتي خواتاتي، دايرين لاباس عليكم؟ بخير، اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بصحة جيدة ان شاء الله، نتوما وليداتكم وجميع المسلمين. اليوم نحضر معكم بغرير اللي كيجي رائع، كيجي كله مثقب تبارك الله، كيجي خفيف. بقاو معايا تشوفوا الطريقة. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي. شوفوا كيفاش كيجي، راه تبارك الله كيجي زوين. نديروه لل goûter ولا الفطور، وبقاو معايا تشوفوا الطريقة. وهنا بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا عندي سميده رقيقه اللي كنديروا بها الحرشه، وعندي force اللي هو الدقيق الابيض. هنا عندي كاس ديال العنبه، قياس ديال العنبه غنعبر به. هنا عندي الكاس الاول، هنا الكاس الثاني، وهنا الكاس الثالث. وهنا الكاس الرابع. هنا راها نص كيلو ديال السميده رقيقه، 4 الكيسان هما نص كيلو ديال السميده رقيقه. هنا غنضيف 2 كيسان ديال ال force او الدقيق الابيض، كل 2 كيسان ديال السميده معاهم كاس ديال ال force. الا بغيتو ديروا غير مقادير وحده غديروا 2 كيسان ديال السميده رقيقه وديروا كاس ال force. انا ضوبت المقادير، درت 2 كيسان ال force و4 سميده. وهنا ضفت 2 معالق ديال الملح، لان كل مقادير كنديروا فيهم معلقه وحده، و2 معالق ديال السنيده. الا درنا غير 2 كيسان ديال الفينو، عفوا ديال السميده رقيقه وكاس ديال ال force، غنضيفوا مع معلقه صغيرة ديال الملح ومعلقة صغيرة ديال السنيده. انا ضوبت المقادير، هنا ضفت معلقه ديال الخميره، نتوما ضيفوا 2 لان مضوبلين المقادير. انا لقيت الخميره تقادات ليا وما شفتهاش حتى بغيت نصايب البغرير، ضفت غير معلقه وحده. وهنا ضفت 2 اكياس ديال الخميره ديال الحلويات. وهنا غادي نعبروا الماء. هنا غنضيفوا 7 الكيسان ديال الماء، لان كل 3 الكيسان كنضيفوا معاهم 3 الكيسان ديال الماء ونص. انا عندي 2 المقادير ضوبلتهم، غنضيف 7 الكيسان ديال الماء، الماء دافي. هنا راه حسبوا معايا راه 7 الكيسان اللي درت. الا درتو غير مقادير وحدين، درتو غير 2 كيسان ديال السميده رقيقه وكاس ديال ال force، غديروا غير 3 الكيسان ديال الماء ونص. هنا غنحركهم مزيان. واللي مشترك في قناتي مرحبا، اللي ما مشتركش يشترك وفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وهنا راني طحنت، درتو في الخلاط الكهربائي، راه كيجي على هذا القوام. وهنا بديت كنطيب، خليته حتى خمر عاد غنطيبو، خليته تقريبا نص ساعة لان الخميره قليله. وهنا كنطيبوه، شوفوا كيفاش جا تبارك الله، راه جا مثقب وجا خفيف. ونتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، وكنشكركم كاملين على المتابعة وعلى الدعم وعلى التعاليق الزوينة وعلى اللايكات. واللي تفرج في الفيديو ديالي تفرج فيه حتى الاخر فضلا وليس امرا، الله يسهل عليكم، نعاونوا بعضياتنا. حتى انا البنات اللي دخلت لعندهم اي فيديو كنتفرج فيه حتى كنساليه. وهنا شوفوا البغرير كيفاش كيجي، راه تبارك الله كيجي مثقب وخفيف ناجح 100%. الصورة كتبان لكم. بسرعة كيوجد وبمقادير بساط. نحضروا الكوتي، ومرحبا بالناس اللي انضموا لقناتي جداد، ومرحبا بالمتتبعين ديالي كاملين، كنشكرهم واحد واحد. وهنا نتوما شوفوا البغريره كيفاش دايرة تبارك الله. كنتمنى يكون الشرح ديالي واضح، وإلا ما كانش واضح راه الصورة واضحة، كلشي كيبان. راه جا ما شاء الله، جا زوين، غير تبعوا غير هاد الطريقة. وهنا بعد ما كملت البغرير ديالي راه جا على هاد الشكل مع شوية العسل، راه كيجي تبارك الله زوين. وهنا درتو ال goûter، ونتمنى يعجبكم الفيديو ديالي وما تبخلوش على اختكم بال like وبالتعاليق بال partage، فضلا وليس امرا، الله يسهل عليكم. وهنا الفيديو ديالي قرب يسالي، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد ووصفه جديدة. دائما كنديروا الحاجة السهلة والاقتصادية. انتما كيفاش كيجي راه تبارك الله ما شاء الله. وهنا راه كليناه، بقاو غير هادو اللي بقاو في الطبسيل، راه جا تبارك الله زوين. وبسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله، ونخليكم على خير، وبسلامه عليكم، وشكرا لكم كاملين واحد واحد واسم اسم.